السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا متابعينا الكرام على صفحتنا حكايات مع إبراهيم العسيلي. زي ما انتم شايفين كده احنا بنعمل شغل تاريخي أثري فني، مفاجأة مفاجأة من من داخل محافظة الشرقية. أنا سايب كده نشوف الأول، يا ترى المتابعين في الأول هيعرفوا إيه اللي احنا شغالين عليه. طبعا احنا من أبو كبير، من مدينة أبو كبير محافظة الشرقية، وتحديد من قصر ثقافة منصور حسن بأبو كبير. ومعايا طبعا 2 فنانين كبار جدا، خبرة في صناعة ورق البردي. معايا الأستاذ محمد والأستاذ ماهر. أهلا وسهلا بحضرتك. اهلا وسهلا يا باشا. أستاذنا بس تعلي صوتك عشان هي مش معايا المايك بس لظروف. حبيبي يا باشا، اتفضل. إيه بقى اللي حضرتك بتعمله ده؟ احنا بنصنع ورقة البرد. تمام. الورق البردي بقى طبعا زي ما احنا كده، هاخد الكاميرا معاكم. ده شجرة او النبات ورق البردي. ده بيتزرع في طوخ القراموس، وكنت في حديثي مع الاستاذ محمد قال لي انه بياخد من 6 شهور لسنة. لكن احنا جايين بقى نشوف النهارده ازاي مراحل تصنيعه، عشان ورق البردي زي ما احنا عارفين بيخش في صناعات كتيرة جدا، وبيخش في السياحة، مورد زراعي اقتصادي مهم. ومعانا الاستاذ محمد بقى هيورينا مراحل في تصنيعه وكده. اول مرحلة زي ما حضراتكم شايفين هي شجرة البردي بتتقطع مقاسات طول في عرض، والمقاس اللي انت المطلوب كان 50 سم 40 سم حسب المقاس، حسب المقاس اللي انت عايزه. بعد كده بتشرح، بتفرغ منه الشرايح دي اللي هي النبات نفسه، بس دي على طريقه فتله التشريح، فتله بلاستيك. فعشان مش هطول على حضراتكم الفيديو، بعد كده بخش على مرحله التبطيص اللي هو البطاص. دي بطاص عشان خاطر دي كلور عشان يبيض الورقه الشرايح بتاعتها. ادي العرض. احنا بناخد الشرايح ديت اهي زي ما احنا شايفين، بيغطسوها في البطاص اللي هو هنا عشان يطريها زي ما بالبلدي، وبعد كده بنخش على الكلور عشان يبيضها. تمام. وبعدين يبدا بقى ايه؟ نوزع الطول لروحه والعرض لروحه. حضرتك شايف احنا بنفرد الطول وبعد كده بناخد العرض لغايه لما بنوصل لاخر الورق. بعد كده بنجلب الورقه القماش ونبدا بورقه جديده طول طوخ القراموس بقى هي الوحيده اللي بتزرع البردي في العالم كله. احنا بنزرع زراعه زي ما بيقولوا 7000 سنه. حضاره 7000 سنه. وبياخد وقت ايه بقى؟ مده ينشف ازاي بعد التقسيمه دي بقى يا استاذ محمد؟ بعد ما نعمل التقسيمه ديت اهي على قطعه القماش المبلوله دي ميه، دي بتاخد قد ايه بقى عندي لما تنشف؟ تخش في مكبس حديد. مكبس حديد ينصف الميه دي كلها، والورقه بتلزق في بعضها. تتعشق كده، بتبقى ورقه ما تعرفش الطول من العرض. وبعد كده بنغير عليه غيرتين، وبعد كده بيطلع ورق، بنفتح بيطلع ورق ابيض. دي مرحله اولى. بعد كده تخش على المرحله الثانيه بقى ايه؟ اللي هي الطباعه والاوفست والحاجات دي والرسومات الفرعونيه وكده. بس دي بدايه التصنيع. طب هو الطلب على البردي ازاي؟ احنا الناس بتزرعه وتبدا تصنعه كده من خلال مثلا طلبيات ولا في على البازارات على مستوى الجمهوريه وشارع والاهرامات وكل السياحه كلها شغاله عليه. احيانا بيطلبوا مثلا الفلاح لو زرع ويروح مثلا بيعه لحد معين ولا لا؟ هو متعدد المراحل. ممكن انا ابيعه، ما اعرفش اصنع، ابيعه عيدان، ابيعه خامات وانا اخد الخامه اصنعها واحد تاني. الكل بيشتغل، كل واحد حسب حسب ايه تخصصه. اللي بيورد على طول زراعه، واللي بيورد اللي بيصنع وهكذا. هي مراحل زي ما بتصنع الورقه، هي برضه مراحل ان هي تروح لقوم واحد. بس هي صناعه سهل حد يتعلمها؟ هي سهله جدا، سهله خالص. طب زراعه البردي سهل؟ سهل. يعني نبات سهل زراعته وسهل صناعته؟ سهل خالص. جذور بالشتل زي اي محصول زراعي، زي الارز مثلا. بتجيب الشتله وتحطها في الارض الزراعيه وتحط عليها ميه لمده من 6 شهور لسنه. بعد كده تاخد النبات الخامه دي تبدا تشكلها في بدايه التصنيع. ما شاء الله عليكم. انا في ختام الفيديو الجميل معانا
بحب اشكر الاستاذ محمد ابراهيم، محمد اللورد والاستاذ ماهر ابراهيم، الاثنين طبعا خبراء من خبرات من صناعه البردي. ومش كده وبس، ده هم موظفين هنا بقصر ثقافه ابو كبير، والاثنين من ابرز شخصيات هنا في مدينه ابو كبير محافظه الشرقيه. وزي ما احنا شفنا كده يعني شرح وافي وجميل على نبات البردي، الصناعه والنبات اللي بقاله الاف السنين واللي موجود دلوقتي على مستوى جمهوريه مصر العربيه في طوخ القراموس اللي هي القريه المصريه القديمه في مدينة أبو كبير محافظة الشرقية. وأي حد طبعا عاوز يهتم سواء بقى بالتعليم الفني ده أو تعليم المشروع ده، طبعا هم جاهزين يساعدوه جدا. وإن شاء الله نشوفكم في فيديو جديد وفي لقاء جديد مع صفحتنا إن شاء الله على خير. شكرا.